اهلا وسهلا بكل متابعي الهلالي يا جماعه. انا معايا النهارده ندى ديفا صاحبتي. هتلاقوا الانستجرام بتاعها موجود في الديسكريبشن وفي اول تعليق. اللي حابب يتابعها بتنزل فيديوهات ميوزيكال وحاجات كده حلوه، وهي هتشارك معايا النهارده في مقلب كلاب المال. انا وديفا من ساعتها قاعدين نبص حوالينا كده ونترصد، لاحظنا واحده لوحدها. هنروح نعمل فيها اختبار صغير كده، انا هدخل اتكلم معاها وديفا هتمثل نفسها واحده من الفانز بتوعي. يا ترى هي هتعمل ايه لما تكتشف ان انا مشهور؟ تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل. السلام عليكم. وعليكم السلام. ممكن اخد وقت حضرتك دقيقه؟ اتفضل. طيب، اولا انا لسه شايفك حالا، يعني ما اعرفكيش اصلا ولا في بينا سابق معرفه. كنت قاعد جوه ليه؟ لمحتك قاعده بره لوحدك بقالك فتره وحبيت بس يعني اقول لك مساء الخير واتعرف. مساء النور. مش هتعرف؟ لا، انا اكبر منك على فكره. وانت اكبر مني؟ سبحان الله، مش باين عليك خالص على فكره. ده انا متجوزه كمان وعندي طفل. متجوزة وعندك طفل؟ ما قلتش كده، متوقعتش كده. طب يلا اتفضل وامشي. طب على فكرة مش طريقة دي، أنا ممكن. لا اتفضل وامشي. طيب هقوم أمشي، بس بلاش قلة الذوق دي، يعني ما تعرفيش أنا مين على فكرة. أنا مشهور على فكرة. كلهم بيقولوا كده، يلا اتفضل امشي. A few moments later. اهلا، ازيك؟ تعرفاني؟ اهلا بيك. عينيا ليك بس كده. اللي انزل لتحت. مش واضحه، ممكن مش معاك حد يصورنا؟ مش عارف. براحتك. بلاش. خلاص اوكي ماشي، فرصة سعيدة جدا. لا ده ايه؟ هو انت فعلا طلعت مشهور؟ شفتي؟ قلت لك انت ما صدقتنيش. بحسبك كنت بتستظرف، اتفضل اهو. العفو. لا ما كنتش بستظرف، انا فعلا كنت بس حابب اتعرف عليكي. وانت بصراحة انا مش عارف والله، يعني عادي ولا يهمك. تعوزي بقى؟ انا بس كنت حابب اتعرف عليك، انا شفتك قاعده لوحدك كده استغربت، قلت اجي اتعرف. انا متجوزه ولا عندي طفل؟ بقول لك كده. مش متجوزه ولا عندك طفل؟ كنت بهزر. بتهزري؟ بس ما طولتش القعده. طب وايه طالما انت مش متجوزه ولا عندك طفل؟ عشان في ناس اكيد يعني بتطلب ان هي تبقى عايزه تقعد معايا، فبقول لهم كده عشان يمشوا. طب وايه اللي فرق دلوقتي؟ طب ما انا طالب اقعد معاكي اهو. عشان انت طلعت فعلا مشهور. يعني انت كل بس اللي فرق معاكي ان انا مشهور. يعني انت ناديتي عليا وعايزاني اقعد معاكي نتعرف عادي لان انا مشهور، لكن طالما انا انسان عادي كده ما ينفعش. اصلا مشاهير يعني بيبقوا داخلين داخله جد، لكن داخله جد ايه بس؟ انت قلتي انك متجوزه وعندك طفل واكبر مني. بهزر. بتهزري؟ لا انت كلبه شهره مش بتهزري، وانا ما بحبش الناس اللي زيك.